معلش انا اسف، شغلتكم معايا. اصل انا مالتي تاسكينج، انا بعمل مهام متعدده، انا صاحب المهام المتعدده. عمرك لاحظت ان انت خلصت يومك وحاسس انك تعبان ذهنيا ومن غير ما تكون عملت حاجه فعلا تقيله؟ خلينا نبص للموضوع من زاويه تانية. احنا فاكرين ان التعب ده دايما سببه الشغل الكتير او المجهود البدني اللي بيحصل في يومنا، بس الحقيقة في العادة غير كده. هقولك، في عادة يومية بسيطة انا وانت بنعملها بتاكل من طاقتك العقلية اكتر من الشغل نفسه، وهشرح لك ان التفسير العلمي المبسط للموضوع ده ان العقل بيتعامل مع المعلومات زي الطريق بالظبط، اللي هو لينز متقسمه. لو الطريق ده تقسيمته مفيش فيها فواصل بيضة في النص، العقل بيفقد قدرته على التركيز، وتلاقي الحادثه حصلت على الطريق والعربيات كلها دخلت في بعض. يعني ايه؟ هفكك لك الفكره بطريقه عميقه عن كده شويه. انا اسف. بص يا سيدي، المشكله مش ان انت بتعمل كذا حاجه في نفس الوقت، المشكله ان انت بتبدل بينهم بسرعه وما بتخلصش حاجه. يعني انا صحيت الصبح فتحت الموبايل بصيت على الميل لقيت احمد باعت لي ايميل بيقول لي الحق بسرعه في مناقصه بكره. ايه ده؟ انا عايز انزل، فسبت الموبايل دخلت اتشطفت خدت بعضي وانا نازل على السلم فتحت الواتساب لقيت علاء بيقول لي لو تكرمت اعمل لي ايداع للفلوس في البنك بسرعه. رحت قافل، عايز اركب العربيه، ركبت سخنت ما قشتش الزيت ما قشتش الميه وما ردتش على اول ميل ولا حولت الفلوس بتاعت البنك ولا رديت على الواتساب. يعني انا كده ما عملتش حاجه؟ لا يا باشا، انت من اول ما صحيت لحد ما دورت العربيه انت اصلا ما عملتش حاجه. بص هشرح لك حاجه، رساله، اشعار، فكره، من غير ما تكمل حاجه فيهم في الاخر، وده اللي بيخلي العقل يفضل في وضع استنفار دائم. خلينا نفكك الفكره دي للمره التانيه بطريقه اسهل شويه. رساله، نوتيفيكيشن، فكره، تاسكايه، كل حاجه فيهم بشتغلها من غير ما اكملها للاخر، وده اللي بيخلي العقل يفضل في وضع استنفار دائم. ومثال بسيط، تفتح الموبايل دقيقه تقرا رساله تنسى ترد عليها عشان انت كنت بتعمل حاجه فتنسى الحاجه نفسها. يعني في حاجتين ضاعوا منك في نفس الوقت بسبب رساله انت فتحتها وانت اصلا بتعمل حاجه تانية. يعني خليني اقول لك ان انت اخر اليوم بتحس ان عقلك مشلول رغم ان اليوم اصلا كان عادي. والتطبيق العملي للموضوع ده، اعمل كل يوم دي وهتفرق معاك. خصص كل يوم وقتك، من وقتك لوقتك، حاجة في وقتك. انا عارف ان الشعر كان جميل، مش هقوله تاني. يعني مثال بسيط، 25 دقيقة تركز فيهم والموبايل بعيد عنك وتعمل مهمة واحدة بس، جاست وان تاسك، لا اكتر ولا اقل. لان بكل بساطة الكمبيوتر اللي عندي هو مكتوب عليه مالتي تاسكينج. يعني بيعمل ايه؟ بيرندر فيديوهات. يعني بيعمل ايه؟ يعني بيكسبورت اي بي كي فايل من الاندرويد للابلكيشنز. واو، اتس فيري جود. يعني بيعمل ايه؟ يعني ممكن تلعب عليه احدث كول اوف ديوتي موجوده. طب كان هيدو الثلاث حاجات دول مع بعض ات ذا سيم تايم؟ الحقيقه لا. انت ممكن تكسبورت الفيديو لوحده وبعديها تكسبورت الاي بي كي لوحده وبعديها تلعب الميشن او الاوبريشن او المهمه بتاعتك في كول اوف ديوتي لوحدها. يبقى كل حاجه 25 دقيقه، كل حاجه تركز فيها. حتى لو هتعمل ده مره واحده في اليوم وهتشوف الفرق. الخلاصه ان مش كتر المهام هي اللي بتتعبك، لكن عدم الاكتمال للمهام دي هو اللي بيستنزف عقلك وعقلي وعقلنا. خليني اقول لك ان احنا عايزين نبص للموضوع من زاوية تانية خالص. سيب الفكرة دي معاك وفكر فيها وجرب تلاحظ الفرق في يومك. صدقني جرب تلاحظ ده في يومك. لو الفيديو عجبك اتمنى ان انت تعمل لايك وشير على حسب تقييمك. وبالنسبة للاشتراك في القناة، انا مش هكبر غير بيك. لو عايزيننا نكمل هستناكم تشتركوا في القناة.